السلام عليكم الاخوان، الاخوات، المتابعين الاوفياء. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. بحال ديما الاخوان، توصلت اليوم بال commande اخرى حتى لباب الدار، يعني مع سبيضه في بلاد ديوان، الحمد لله. يعني المهم بحال ديما، وبطبيعة الحال من العروض اللي كنحط لكم في القناة ديال الواتساب وكذلك في القناة ديالي ديال التليجرام اللي غادي تلقاو في صندوق الوصف، والروابط ديال كاع المتاجر اللي كتصيفط للمغرب بلاد ديوانه غادي تلقاوها في صندوق الوصف. المهم الاخوان، نشوفوا شنو وصلنا اليوم بطبيعة الحال في هذا ال commande. بسم الله. الكوليه هي هذه الاخوان، حتى لباب الدار الحمد لله بحال ديما، مع احسن livreur واحسن شركة. هذا الشيء اللي كان الاخوان الحمد لله. بسم الله. كاينه الملحة، وبطبيعة الحال يعني بدلوها، من قبل كانوا كيديروا جوج ودابا الاخوان يعني هذه بحال الا قلتي هذه فيها جوج الاخوان. فيها 1 كيلو، هانتوما عوض ما يديروا جوج كيديروا وحده. ال commande ديالنا هي هذه الاخوان. هانتوما وباش تعرفوا واحد القضية، راه ما كنفتحش ال commande حتى كنفتحها معاكم يعني مباشرة. يعني النصيحة لاي واحد كيشري من علي اكسبريس، قبل ما تفتح ال commande ديالك تشوف شنو فيها، دير فيديو، يعني ما تنساش دير فيديو، لانه الا لقيتيها مثلا، يعني ما وصلكش داكشي اللي شريتي او لا لقيتي فيها شي مشكلة ولا شي حاجة، ضروري كيقول لك علي اكسبريس عطيني الدليل، وباش تعطيه الدليل خاصك فيديو، يكون بطبيعة الحال، مهم يعني قبل ما تفتح ال commande وكتفتحها قدام الكاميرا. هادشي اللي كاين. اما شي حاجة اخرى راه ما غاديش يبغيو يردوا لك فلوسك الا المهم الا لقيتي شي مشكل في الكوليه ديالك. لذلك كندير فيديو منها كنحطو في اليوتيوب، ومنها نيت الا لقيت فيها شي اشكال راه غادي نصيفطو لعلي اكسبريس باش يشوفوا بطبيعة الحال يعني الدليل يعني الدليل اللي ما يمكنش يطرحوا عليك شي سؤال اخر، لان الفيديو راه كيبين كلشي. هانتوما الاخوان ال commande ديالنا هي هادي. منين كيتحل هاد العجب بعدا؟ هانتوما، كتجي بهذا الشكل. هنايا كاينين التعليمات ديالها، والسميه كذلك، وكتجي مع هادي بحال قلتي الساشيه ديالها او لا البزطام ديالها. وكاينه هادي وهادي كذلك. هانتوما، هادو بطبيعة الحال جاو 3، يعني لقيت فيها 3 داكشي اللي شريت بطبيعة الحال، يعني شريت واختاريتها 3 ووصلوا لي بطبيعة الحال. هادو الورقة الاخوان بحال هادو مثلا، يعني ممكن تخرج بهم مثلا على شي مهم شي باحث او لا شي plan غير صغار الاخوان، يعني ماشي شي حاجة ولكن قاضيين غلط. مع ال chargeur ديالها، والماكينه ديالنا هي هذه الاخوان. يعني هذه ممكن تخرج بها البحث، ممكن تخرج بها مثلا بحال قلتي، المهم بحال قلتي المهم يعني المهم كتخرج لك البحوث، تخرج لك مثلا شي ورقة مكتوب فيها شي حاجة ولا شي plan. غير مازال ما عرفتش واش خدامه بالويفي او لا بالبلوتوث، هاد الجوج يعني مازال ما عرفتش الاخوان، ولكن ان شاء الله غادي نعرف كيفاش. هنايا كاين les boutons ديالها، عندنا جوج بوطونات. البوطونه الاولى الا بغيتي تطفيها ولا تشعلها، والبوطونه الثانية الا بغيتي تخرج شي بحث. وكاين l'application ديالها، يعني تطبيق خاصك تدخلو في التليفون باش انك تقدر تخدم بها. هادشي اللي وصلنا اليوم الاخوان حتى لباب الدار الحمد لله، مع احسن livreur، يعني تعامل نقي الحمد لله. يعني المهم هاد الشركة كتخدم الناس اللي هما تبارك الله. هادشي اللي كان الاخوان. المهم نشوفوا هاد المهم غادي نقطع دابا الفيديو وغادي ندخل نبحث على هاد ال commande كيفاش غادي نخدمها، يعني هاد الماكينة كيفاش غادي نخدمها، وغادي نوريكم ان شاء الله الاخوان النتائج. واللي باغيها بطبيعة الحال غتلقاو ال lien ديالها في صندوق الوصف.